آه يا راسي حكايات البلبان. بسباسي بسباسي ضرب المدفع يا ودي مزاج ملا لش شايق فيه. وافقنا على الحكومة. من هم؟ النواب. حتى انت وافقتي؟ والله انت والله واحد ويزومك به القبقاب هذا. حتى انت احترم القيادات ارجوك. حتى انت انتخبوك. انا قاعدة كنائبة. خير خير كثير كثر خيرك. ما عنديش فيه جميل، هذه ارادة شعب. وحلفتوا 60 يمين أن نكون مخلصين للدين وللوطن. حتى كحلف أقسم بذات اليمين أن نفني يا عمري في خدمة الوطن والمواطنين وتصبح على خير. وأقسم بالطلاق وأخطر يمين للوحدة متعانقين بعد سمبري متضامنين وللمرتزقة طاردين وللمواطن كامل الرفاهية والهناء هيك كل مواطن كأسنان المشط واللي ما عنده شبشوبة يدهنوا بالزيت واللي أخطأ في حق الشعب يديروا لعصات موسى واللي بداير سكين بيذبح رقاب ينتظر عقاب الدنيا والآخرة بايو هاللي بتعاركين سماح واللي سرق واللي قتل بالسلاح سلاحة قاتلة واللي خناب تطبيق القانون وديروا اليد في اليد يا معشر الليبيين ورانا حلفناكم بأغلى اليمين ووضعتوا إيديكم وأقسمتوا اليمين ومن أقسم وخان مشي دخان سحور وفكرتيني في السحور مازال شوية مالا أركبي البراد الدنيا عيد وعياد ترى أفتحي النت هذا شنو يقول هذا يخلقوا في الفتن قولي له تت ما وراك حليب سلطانة هاي ولاد الحنانة وصاحبة الوصية آمان تبارك النهار لوحي مني جرترة وشدي دربوكا دربوكا ايه وين بنلقوا الملحنين شنو جيرانك مازالوا راقدين راقدين باين عليهم امالها دقي ورني يا دربوكا هذا وهذوكا ما نبوش ريس في فلوكا ريدو فرسان مهندس يعمل في الميدان جيبه مليان وما يحمل قربة مشروكة البسباسي هني والسلطانة ترقص وتغني في بلادي تهني يا والله ليلة مبروكة يا والله ليلة مبروكة يا والله ليلة مبروكة يا والله ليلة مبروكة يا والله تأليف وإخراج الطاهر الضياء